السلام عليكم. حطي ليمون الحامض على النار، طريقة جدا رائعة للقضاء فورا على السعال والإنفلونزا واللي عنده التهابات كتير قوية بالشعب الهوائية. طريقة جدا رائعة، جربوها ورح تدعوا لي كتير. بداية أحبائي، أنا عندي هون حامضة أو ليمونة حامضة مثل ما شايفين. أنا اخترت اللون الأصفر، ما بدي إياها تكون خضرة، بدي إياها تكون صفرة مثل ما شايفين. رح باشر بتقطيعها بهيدي الطريقة. قطعتها بهيدا الشكل من تحت، كمان من الميل التانية بدي اقطعها بس بهيدا الشكل، ومن جوا بدي بلش فضيها. يعني هون نحنا عم نشتغل بالطب العربي البديل، طريقتها جدا سهلة أحبائي. أوقات بناخد الدواء، بنشتري دواء من الصيدلية وبياخد معنا 3 ل4 أيام، أوقات ما بنصح حتى من الدواء. فالأدوية متدخلن مواد كيماوية، مواد مصنعة، بينما نحن هون عم نشتغل بمواد طبيعية 100%. رح نستفيد بنفس اللحظة، يعني انه مجرد ما انه نعمل هيدي الطريقة بليمونة الحامض رح نستفيد بنفس اللحظة. رح فضيها على الآخر مثل ما شايفين، واترك شوي صغيرة بقلبها. أكيد في ناس بتفضل تشتري الدواء على أنه تعمل البدائل من الطبيعة، بس أنا دايما بحب أني كل شي طبيعي مليان بالفيتامينات أني استخدمه لعائلتي، وببتعد كتير عن الأدوية. إجمالا أنا ما بحب الأدوية أبدا. حطيت ليمونة الحامض أو الحامضة على النار بهيدا الشكل مثل ما شايفين. نحنا مجرد ما أنه نحطها على النار وتبلش تحترق من برا، في زيوت بقلب القشر رح تبلش تطلع. هوني نزلت شوي صغيرة من الماء، بس نزل شوي صغيرة من الماء بتصير عندي ليمونة الحامض ما تفتح أو تحترق من الداخل، فالماء رح يساعد. عندي هون زنجبيل مطحون، هيدا زنجبيل طازة فريش مطحون. حطيت بحال ما في عندكم الزنجبيل السائل، فيكن تحطوا زنجبيل اللي بيجي بودرة بيكون جاهز. كمان هيدا البديل فينا نحطه. هون حطيت كمون. نتركن شوي على النار مثل ما شايفين، ومنخليها لحتى المي من الداخل تصير تغلي. هون حطيت شوي صغيرة من الزعتر. كمان بتركن لحتى يغلوا كتير منيح أحبائي مثل ما شايفين. رح ارجع اجيب العسل، بنزل العسل مباشرة فوق بهيدا الشكل. هلأ قوموا اعملوا الطريقة أحبائي، طريقة جدا رائعة. أنا دايما بعملها لعائلتي لأولادي، حتى لأمي. ماما وقت تمرض يعني بيلتهب صدرها كليته، بسرعة بعملها ليمونة الحامض بهيدا الشكل وبترتاح بنفس اللحظة. نتركها شوي صغيرة لحتى تغلي كتير منيح. وقت تغلي على الآخر بصير كل الزيت الموجود بالقشر يظهر، بصير طبعا بيدخل إلى الداخل، وبصير عنا زيوت كتير عديدة وكتير مهمة داخل ليمونة الحامض، بالإضافة للزنجبيل اللي حطيناه، للعسل، للكمون، للزعتر، وريحة كتير كتير قوية بقلب المطبخ. يعني الروائح اللي عم تطلع من ليمونة الحامض كتير كتير مهمة للرواية. هون صارت عندي جاهزة. عندي هون مي مثل ما شايفين. بدي احط داخل المي، ما كترت كتير مي، حطيت شوي صغير من المي. قطعت الحامضة او الليمونة ورح احطها مباشرة جوا. هيدول اللي قطعتهم قبل شوي من ليمونة الحامض او الحامضة. نحنا ببلادنا منقول عن ليمونة الحامض حامضة او حامض، بينما منقول عن البرتقال ليمون.
بس نحنا دايما وقت نقدم اي شي بنقول ليمونة الحامض لحتى طبعا يكون المعنى مفهوم لكتير من الناس، لأنه طبعا اللغات بتختلف من بلد لبلد. هون رح نغليهن كتير منيح مثل ما شايفين مع المي. طبعا منتركن ليغلوا لمدة دقيقة، بتغلي كتير منيح. مباشرة منرجع بعد ما تغلي كتير منيح منرجع منحط مباشرة فوقن العسل. بس نحط العسل ونحركن بتلاحظوا انه كل هالفوران راح وبيرجع من جديد بفور. كمان بتركن شوي صغيرة لحتى يغلوا كتير منيح، ورح نزلن مباشرة بقلب الكوب وبصفيهم. ريحة كتير كتير طيبة. رح جيب هلأ ليمونة الحامض ورح أعصرها كلياتها مباشرة بقلب الكوب. طبعا بنقدر نحن نصفيهم ونرجع نشربهم، بس أنا ما حصفيهم. أنا بحب طعمة الحرق اللي بيجي من قشر ليمون الحامض، بتكون طعمته كتير طيبة وحادة مع ليمون الحامض. وهلأ بنقدر نشربهم هن وسخنين أو هن ودافيين. مجرد أحبائي ما تشربوهن حتحسوا بانتعاش كتير قوي، ورح تحسوا إذا كان عندكم الالتهابات كلها رح تروح يعني بنفس اللحظة. على جنب كمان هون عندي مثل ما شايفين الرمان، بما انه موسم الرمان وفي رمان كتير هلأ، كمان بنقدر نستفيد من قشور الرمان. بنحطهم بمرطبان وبالماء المغلية كتير مغلية، بنحطها مباشرة فوق قشر الرمان مثل ما شايفين. وهيدي بنقدر نستفيد منها، بنسكر المرطبان وبنقدر نستفيد منها كل يوم الصبح بنشرب شوي منهم. كمان بنستفيد منهم إذا كان عنا سعال أو مقربين عنا إنفلونزا كتير قوية. هون عندي كمان ليمونة حامض على جنب أو حامضة رح أقطعها. بالسهرة نحنا وقاعدين بنعمل ليمونة الحامض بهيدا الشكل. أكيد بنكون مغسلينها كتير منيح وبتتاكل مع قشرة. بنحط عليها شوية ملح مع الكمون وبنقدمها لعائلتنا. لو عملنا هيدي الطريقة كل يوم أو يوم يوم لا بيستفيدوا ولادنا ونحنا بنستفيد من الفيتامينات العالية الموجودة بليمون الحامض، وبخف كتير عنا وبتقوى مناعتنا. وأكيد ما بقى كتير نلقط فيروسات ويصير عنا قريب ويصير عنا سعال كتير قوي. هون حطيت مثل ما شفتوا كمون. طعمتهم كتير كتير طيبة أحبائي، طريقة جدا رائعة وسهل. فينا كمان نقطع حدهم الجزر، نقشر الجزر ونحطهم حدهم ونقدمهم. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي. أنا هلأ بدي ودعكم، ما تنسوا تخبروني حضراتكم من أي بلد، وبسرعة اعملوا لي شير. إلى اللقاء.